عسلامة ومرحبا بكم وليداتي الكل. معكم الأستاذ عربي كفالة. رجعت لكم من جديد في فيديو كما وعدتكم في الفيديو السابق. وليداتي اللي خذاو الباك واللي توا يخوضوا في تجربة جديدة في الجامعة. وعدكم باش نعاونكم شوية، معناها باش نعملوا هكا دي فيديو سو فورم دينيسياسيون بور كيلكو ماتيير تقراوهم جدد بالنسبة لكم. قلنا ديجا في الفيديو الاولاني نبداو بالماتيير اسمها ميكرو ايكونومي في الشابيتر تيوري دو كومبورتمون دو كونسوماتور. الماتيير هذه مالوريزمون وليداتنا يلقاو فيها شويه صعوبه، كيلك ديفيكولتي سورتو من الاول، يوصلوا ساعات حتى انهم يكرهوا الماتيير هذه. بورتون معناها ماهيش صعيبه لك الدرجه، وينجموا يلقاو فيها رواحهم بشويه خدمه وبشويه مجهود، بحكم انه الماتير هذه معناها تتطلب دي كومبيتونس ماتيماتيك. ونعرفوا بالطبيعه الكل انه وليداتنا عندهم هكا مشاكل في المات وما يحبوش. هذاك علاش قلنا سيدي نعاونوهم شويه. دونك خذيت اكزامبل كوم ديبي، اكزامبل سامبل بلوز او موان. شو يقول l'exemple هذا؟ Donc la fonction d'utilité d'un individu a été estimée par la relation suivante: u du xy égale x fois y. Donc يقول انا ديجا u du xy هذه سي لا فونكسيون d'utilité. الفونكسيون d'utilité هذه هي فونكسيون qui va essayer de quantifier le niveau de satisfaction d'un consommateur, le niveau de plaisir, le niveau de bonheur d'un consommateur face à la consommation de deux biens, X et Y. Donc, إذا كان باش نحاولوا معناها نعملوا ريبريزونتاسيون جرافيك للفونكسيون هذه، دونك فإنه باش نعملوا ريبريزونتاسيون في روبير اوتونورمي، روبير إكس إيكغيك، باش تكون معناها هنا on va présenter ce qu'on appelle la courbe d'indifférence. Donc, j'ai une courbe d'indifférence. La courbe d'indifférence, c'est l'ensemble des paniers de X et Y qui ont le même niveau d'utilité. يعني هذه courbe d'indifférence فيها infinité de points. كل point موجود على الكورب هذه va présenter un panier de biens X, Y. Par exemple, إذا كان باش ناخذوا مثلا البوان هذه ونعملوا في البوان هذه projection على l'axe des abscisses، باش نعملوا بروجيكسيون على لاكس دي ابسيس. دونك باش نلقى الكونتيتي هذه نتاع الاكس والكونتيتي هذه نتاع اليكغيك، هذه باش تسمى ان باني. دونك كل باني موجود على الكوب دانديفيرونس باش يعطيني نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون. بالطبيعه لو كونسوماتور va essayer de maximiser son niveau de satisfaction. هذاك علاش il va essayer de se trouver في اعلى نيفو du courbe d'indifférence. D'abord, هل courbe d'indifférence هذه كيفاش نعملوا لها ريبريزونتاسيون جرافيك؟ دونك هذاك باش يكون موضوع السؤال الاول نتاعنا منين قال لنا ديتيرميني ou représenter graphiquement la courbe d'indifférence du niveau u égale u0. Vérifier qu'elle est décroissante et convexe. Donc نحن هنا اذا كان نحبوا نعملوا ريبريزونتاسيون جرافيك d'une courbe d'indifférence، دونك شنو نعملوا هنا؟ باش نقولوا soit U égale U0, معناها باش نفيكسو un niveau donné de satisfaction. Donc U0 égale X Y. Tout simplement هنا يلزمنا نحاولوا نخرجوا Y en fonction de X à partir de U. معناها في الكا نتاعنا هنا هذاك علاش قلت لكم خذيت كا سامبليفي على الاخر باش تولي عندنا كيما هكا Y égale U0 sur X. Donc هذه باش تكون la fonction de la courbe d'indifférence, la fonction de la courbe d'indifférence pour un niveau d'utilité U0 à partir من الفونكسيون هذه باش نصور يا سيدي نحنا الكورب d'indifférence نتاعنا. كما شفتوا في السؤال قال لي vérifier que la courbe d'indifférence elle est décroissante et convexe. Donc chaque courbe d'indifférence فيها des propriétés données telles que une courbe d'indifférence باش تكون décroissante d'une part, convexe d'autre part. Aussi bien كما تلاحظون هنا les courbes d'indifférence ne se coupent jamais. Donc si on va vérifier que cette courbe d'indifférence elle est décroissante، يكفي انه نعملوا dérivée primaire، يعني باش نعمل هنا d de y à d de x، ويلزم هاد dérivée primaire هذايا نلقاوه يكون inférieur à 0.
علاش قلت لكم الماتير هذه زعما دي كومبيتونس اون ماتيماتيك، يعني احنا تو هنا هاد فونكسيون ايكغيك هذيا اون فا ديريفي بارابور ا اكس. نحنا نعرفوا اللي وقت اللي تكون اف دو اكس ايكال 1 سور اكس، فانه اف بريم دو اكس باش تعطيني موان 1 سور اكس او كاري. يعني انا كي باش نجي نديريفي تو فونكسيون كيما هذه باش تولي لي كيما هكا موان او زيرو سور اكس او كاري. كيما تلاحظوا معايا لهنا فما سيني موان، دونك الديريفي بريمير لهنا باش يكون انفيريور ا زيرو. دونك باش نخرجوا بكونكلوزيون نقولوا ان هذه courbe d'indifférence décroissante. Donc la décroissance de cette courbe d'indifférence est déjà vérifiée. حاجة أخرى طلبها منا قالنا vérifier qu'elle est convexe. Donc باش نوريني courbe d'indifférence هذه elle est convexe، نعملو dérivé second. Donc d second de y par rapport à x لازم يكون supérieur à 0. دونك نمشي لهنا باش نديريفي الفونكسيون هذه. دونك باش تولي عندي لهنا moins 2 x fois moins 1 sur x à la puissance 4. دونك هذه باش تعطيني 2x à la puissance 4. دونك هنا باش نخرج 2 sur x à la puissance 3 positif supérieur à 0. Donc tout simplement باش نقول courbe d'indifférence est convexe. وهكا نكونوا سيدي جاوبنا على السؤال الأولاني. نمشيو للسؤال الثاني. في السؤال الثاني يقول لي exprimer l'expression de la contrainte budgétaire sachant que R égale à 10, P de X égale à 2, P de Y égale à 1. D'abord, qu'est-ce que la contrainte budgétaire? Tout simplement كيفاش نقولوا contrainte budgétaire باش نقولوا R اللي هي الرevenu égale X, c'est la quantité du bien X fois le prix de X plus la quantité du bien Y fois le prix de Y. يعني هنا الرevenu هذايا sera destiné à la consommation des biens X et du bien Y seulement. باهي هنا يا سيدي كي باش نعوضو باللي فالور شيفري باش تولي عندي كيما هكا 10 égale 2x بحكم البري دو x égale à 2 plus 1y. donc تولي عندي plus y. donc انا كي باش نخرج l'équation de la contrainte budgétaire. Donc, ils aiment y en fonction de x. Donc, je choisis tout simplement y égale 10 moins 2. Donc, 10 moins 2x. B. إذا كان نحن باش نعملو représentation graphique للcontrante budgétaire متاعنا على اساس باش نقولو نحن هنا باش نقولو si le revenu sera destiné à la consommation que du bien X. اش معناه destiné à la consommation que du bien X؟ معناه هنا باش يكون Y égale à 0. يعني tout simplement c'est comme si عملنا هكا si Y égale 0. donc هذا شنو باش يعطيني؟ باش يعطيني 2x égale à 10. donc x égale à 10 sur 2 يعني est égal à 5. هذا إذا كان الرevenu متاعنا يكون كله destiné à la consommation que du bien X. Maintenant, si X égale à 0 يعني الرevenu نتاعنا sera destiné كله à la consommation du bien Y. donc tout simplement هنا باش تولي Y égale 10 puisque هنا جينا الفونكسيون نتاعنا عوضنا الاكس بزيرو 2 moins 2 fois 0 donc j'attaque 0. donc هنا في الاخر باش نلقى y égale à 10. اذا كان باش نعملوا ريبريزونطاسيون جرافيك احنا هنا شو باش نعملوا؟ باش تلقى انت انه لهنا اذا كان الاكس باش تكون égale à 0 فانه الاي donc si x égale à 0 باش نلقى لهنا الاي égale à 10.
وإذا كان الإيكغيك باش تكون إيكالا زيرو فإنه باش نلقى الإكس إيكالا 5. كيف نربط أنا سيدي لهنايا ما بين الإكس والإيكغيك؟ هذه باش تكون لا ريبريزونتاسيون غرافيك دو نوتر كونترانت بودجيتير. فوالا هي تو سامبلومون نجمو ناخذوها حتى معناها كقاعدة. باش نجي هنا على اساس نكتب هنا ار سور بي دو اكس، وهنا عندي ار سور بي دو ايكغيك. شوفوا انت هنا احنا ار هي 10 بي دو اكس سور 2، دونك 10 سور 2 باش تعطيني 5، وهنا ار هي 10 والبي دو ايكغيك ايكالا 1، دونك هنا 10 سور 1 باش تعطيني 10. دونك هكا بالطريقة هذه نكونو سيدي صورنا لا كونترانت بودجيتير متاعنا et on vient d'exprimer cette contrainte budgétaire. آخر question هنا قال لي déterminer l'équilibre de ce consommateur ainsi que son niveau d'utilité. هنا كي نحب نحسب l'équilibre du consommateur. à l'équilibre tout simplement شو نقولو هنا اللي à l'équilibre donc à l'équilibre le consommateur va chercher à maximiser son utilité, yani cherche à avoir un niveau maximum d'utilité sous contrainte. هل contrainte budgétaire متاعو اللي هي R égale X P de X plus Y P de Y. يعني tout simplement هنا هل consommateur متاعنا باش يحاول انه يكون عنده لو ماكسيموم دو نيفو دو ساتيسفاكسيون، لكن لازم ياخذ بعين الاعتبار الكونترانت بودجيتير اللي عنده. نحنا قلنا انه هالكونسوماتور هذا باش تلقى عنده انت انفينيتي دو كورب d'aindiférence، منه كورب منهم كور d'aindiférence عامله طونجونس، كور d'aindiférence عامله طونجونس avec cette contrainte بودجيتير بالنسبة لهالكونسوماتور. معناها باش تكون جرافيكمون بالطريقة هذه. ما سيدي إذا كان نحب نلوج أنا ليكيليبر تاع الكونسوماتور يلزمني ناخذ بعين الاعتبار إنه هالكونسوماتور هذايا يشيرش أ ماكسيميزي سا ساتيسفاكسيون سو كونترانت هالكونترانت بودجيتير اللي عنده. هذاك علاش باش نحكيو هنا على التي ام اس. تي ام اس سي لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن اللي هو tout simplement va être égal à l'utilité marginale du x sur l'utilité marginale du y qui va être égal à p de x sur p de y. شمعنى يا سيدي هو التو مارجينال دو سبستيتيوشن؟ لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن هو c'est la quantité du bien y que le consommateur est prêt à céder pour avoir une unité supplémentaire de x. Tout simplement, elle est une utilité marginale du x à l'utilité marginale du y. Le rapport هذايا et à travers le rapport هذايا باش نحاولوا نحسبوا البونت نتاع الكورب d'indifférence. Alors que p de x sur p de y هي البونت نتاع الكونترانت بودجيتير. يعني finalement انا هنا شو عملت؟ انا هنا je viens d'égaliser البونت de la courbe d'indifférence مع البونت نتاع الكونترانت بودجيتير. كي نقولوا سيدي utilité marginale نحنا هنا utilité marginale de x mathématiquement شو معناها نحنا هنا باش نديريفيو لا فونكسيون d'utilité par rapport à x. يعني انت كي تقول لي هنايا utilité marginale de x عبارة نحنا هنا اش قلنا سيدي d de u على d de x، يعني باش نديريفي الفونكسيون نتاعي بارابور ا x. انا عندي فونكسيون هنا est égal x fois y، كي نعمل ديريفي بارابور ا x باش يعطيني y سور. كي نقول سيدي هنا utilité marginale de y يعني عبارة قلنا d de u على d de y، كي نديريفي توا هنا بارابور ا y عبارة على اساس ال x كونستون، وكي نديريفي بارابور ا x على اساس انه y كونستون اي فيس فيرسا.
بويسك عندي هنا فوا بطبيعتها الاخرى مش تتنحى، معناها انا هناك باش نديريفي بارابور ايكغيك في لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك باش تبقى لي ليكس. شو ولات لي الحكايه هنا؟ ولات لي ايكغيك سور اكس ايكال بي دو اكس على بي دو ايكغيك. باش نحاول نخرج توا انا ليكغيك، معناها باش نقول ليكغيك ايكال اكس بي دو اكس سور بي دو ايكغيك. بطبيعتنا احنا عندنا البي دو اكس والبي دو ايكغيك، معناها باش تعطيني هذه، باش تعطيني ايكغيك ايكال 2 اكس سور 1. فينالمون باش نخرجوا بالرابور هذايا ايكغيك ايكال 2 اكس. توا هنا باش نلوج ليكيليبر نتاعنا، شنو باش نعمل؟ باش ناخذ الرابور هذايا ونحاول نعوضه في الكونترانت بيجيتير. احنا الكونترانت بيجيتير نتاعنا عندنا 10 ايكال 2 اكس بلس y، بحكم 10 هو الار، 2 هو البري دو اكس، وعندنا 1 هو البري دو y. قولناش نحن هنا انه y يقال 2 اكس، دونك نمشي للي نتاعي هذيك ونعوضها ب 2 اكس. تولي 10 يقال 2 اكس بلس 2 اكس، يعني باش تولي عندي هنا 10 يقال 4 اكس، دو تيل سورت باش نلقى اني ليكس ايتوال ليكس ديكيليبر هي 10 sur 4 égale à 2,5. هذا ليكس ايتوال. بالنسبة للي ايتوال هي باش تكون هنا 2 فوا زيكس، يعني هنا كي نعمل 2 فوا 2,5 دونك هنا باش تعطيني 5. دو تيل سورت هنا اليكيليبر خرجنا الاكس ايتوال égale 2,5 سي ليكس ديكيليبر، y étoile égale 5، ونجمو نخرجو زادا النيفو دو ساتيسفاكسيون ديكيليبر اليو ايتوال. احنا عندنا فونكسيون تاعنا تقول x فوا y، دونك تولي عندي هنا 2,5 فوا 5، دونك تعطينا هنا 12,5. هذاك سيدي سي لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ديكيليبر. جرافيكمون توا يعني هي البوان دانترسيكسيون توا هذيا ما بين الكورب d'aindiférence وما بين الفونكسيون دوتيليتي. كي باش نعمل انا بروجيكسيون هنا نلقى 2,5 اللي هي سيدي هذيك ليكس ايتوال، ونلقى هنا يا سيدي 5 اللي هي ليكغيك ايتوال. هكا تكون هذه اول مصافحة ليا معاكم في الماتيير ميكرو ايكونومي. ان شاء الله نزيدوا كل مرة دوتر فيديو نصعبوا فيهم أكثر لي زيكزامبل، نوريكم أكثر دوتر تيب دو كيستيون نجموا يتسألوا لكم في الشابيتر هذايا. وإن شاء الله يا رب يكونوا وفقنا نوعا ما بشوية هكا نحطوكم هكا ونعملوا هكا انيسياسيون في الماتيير هذه وتفهموا دو كوا يساجي وشو يستنى فيكم بلوز او موان في الماتيير هذه. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم بقدرة ربي.